اهلا fans بوكريشة، اليوم غادي نشوفوا الجديد ديالو ديال يسرا مع ديجيم. Please خليو لي like و partage وشي commentaire ديالكم. انا الصراحة عجبني بوكريشه ملي خرج من السجن، جمع la famille ديالو كاملة وكيبانوا لي مزيانين وفرحانين. الله يدوم السعاده. غتشاركوها معنا في قناة الاسرة المغربية وغنشاركوا الاجواء ديال القطيبات. كيف ما قلت قبيلة في الفيديو ديالي، خسارة امين وادم ما كاينش، غنخليو لهم حقهم، ماشي مشكل. هذا العام الرابع وانا ما كنعيدش معاهم العيد الكبير. الرابع. الرابع، عام قبل ما نمشي. لا، عامين قبل ما تمشي. عامين، اذا كانت عامين هذا الخامس. عامين قبل ما تمشي، انا عارفه. انا حاسب غير عام. واحد العام فاش ديتي لهم الحولي. اييه. عقلتي عليه، انا عاقلة عليه. وعام موراه ما قالتش لبنى كي بقيتي لاباس عليك؟ انا من les fans ديالك. شريت لهادي. ان شاء الله. ايوا المهم بقيت انا غناكل غير شوية ونمشي la salle نتريني، ندير شي ساعة ديال cardio، خصني ساعة وانايا كنتمشى. ايوا باش تبان النتيجة الله وعسى ان شاء الله. ان شاء الله ما يكون غير خير. بابا شرفتك دغيا. ايوا بنتي، هذه هي سنة الحياة، هذه هي الدنيا وهذا حالها، الحمد لله. هذا ماشي شرفتيني، هذا فخر ليا انايا. كي كتحس براسك وليتي جد؟ فخور. فخور. Je suis fier. فرونسي. صافي. الفرونسي صراحة ما كنت ايوا صافي، نعيش شوية باك هادشي اللي غير يا شارجي غير 5 دراهم ديال الفرونسي. هذه اول مرة نسمعها. انتما البنات اللي بغى يشارجي شوية الفرونسي راه كاين عند با. صيفط لي غير النمرة ونصيفط له ال recharge. اهلا وسهلا بالحاجة لبنى. اصبر. ها انا صابر. انت عندك ولد الصبر هو دربيبتك. اللي خلاني وصلت حتى لهذا السن هذا. ما كنتش كنصبر كوني ودعت شحال هادي. كنتي باغي تعلق شحال هادي بالمشاكل والضغوطات، الله يستر وصافي. ايوا لا اله الا الله، ما هذا مازال ما حلش. واش نوليو بحالنا انت ولا؟ لا، خصو يهبط يحلك. هاكي. هكا. ما خدامش. اجي فاتي. علاش ما خدموش؟ انا اليوم عرفتي بقيت كنبدل ونرد حتى صافي اللبسه التالية، واخا ما اقتنعتش بها ما خليت. وتكتب وتمسح، تكتب وتمسح. لا، ما كتبش ومسحت، زعما تكتب وتمسح هي دير الماكياج وتمسح. لا دغيا دغيا داك. كتب ومسح، كتب ومسح. عرفتي تكتب ومسح قصة معاها. المهم تهلينا في بابا، تشوفوا الفيديو ديالو درت ليه واحد. باش بلا ما نوصلوا انا وياك شي صداع، بلا ما نوصلوا انا وياك شي حاجة ماشي هذيك. المهم انا عطيكم الثقة او الثقة. واحد الرسالة تنوجهها لاب الطليقه اللي هو بوكريشه، اسمح لي على هاد بوكريشه. المهم انا نهضر معاك بكل احترام وبكل تقدير حيت حنا ولاد الناس. كتاب تلاقينا انا وياك في واحد الوقت في واحد البلاصة ماشي هذيك، ما بغيتكش تاخذ عليا واحد الفكرة خايبة. انت عارفني بيني وبنتك صداع بيناتنا واحد المشكل على واحد السبب اللي هو ولدي ما بغيتوش يبان في السوشيال ميديا، اللي هذاك هو حقي، هذاك ولدي ما بغيتوش يبان من حقي. عارفني انا وبنتك بيناتنا صداع، بيناتنا واحد الدعوة في المحكمة اللي دابا انت تدير نفس الغلط اللي تديرو بنتك. بارك عليا صداع انا وبنتك تنتسناو المحكمة تفصل بيناتنا، ما تنسيش انت. ودابا انت خرجتي تتبين للولد زعما شنو بغيتي توضح. انا غير دخل عندي نيشان، شنو بغيتي تبين لي، شنو بغيتي توضح لي. المهم انا نهضر معاك دابا، مازال تنزيد نقولها لك، انا نهضر معاك بكل احترام وبكل تقدير. ولدي ما يبقاش يبان في القناة ديالك، الله يجازيك بخير. ولدي ما يبانش في القناة ديالك باش بلا ما نوصلوا انا وياك شي صداع، بلا ما نوصلوا انا وياك شي حاجة ماشي هذيك. المهم انا عطيكم الثقة او الثقة. واحد الرسالة تنوجهها لاب الطليقه اللي هو بوكريشه، اسمح لي على هاد بوكريشه. المهم انا نهضر معاك بكل احترام وبكل تقدير حيت حنا ولاد الناس. كتاب تلاقينا انا وياك في واحد الوقت في واحد البلاصة ماشي هذيك، ما بغيتكش تاخذ عليا واحد الفكرة خايبة. انت عارفني بيني وبنتك صداع بيناتنا واحد المشكل على واحد السبب اللي هو ولدي ما بغيتوش يبان في السوشيال ميديا، اللي هذاك هو حقي، هذاك ولدي ما بغيتوش يبان من حقي. عارفني انا وبنتك بيناتنا صداع، بيناتنا واحد.